السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي هانيه؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم اللي هو الجديد. جبنا لكم عاوتاني واحد الهميزه كتواجد في مدينة مراكش، جات في الضبط في دوار سيدي بوزيد اللي كاين في طريق تامصلوحت، بعيد على مراكش. المهم من تما لجامع الفنا بواحد 13 كيلومتر، هذا هو البعد ديالو على مراكش. بالنسبة لهاد الدار هذه هي اللي كتشوفوا في هاد الصور، هانتوما كتشوفوا وغادي تشوفوها معايا في واحد الفيديو. بالنسبة للمساحه ديال هاد الدار هذه فيها واحد 45 mètres carrés، هانتوما كتشوفوا الصور. وكما قلت لكم راه كاين فيديو ديالها غتشوفوها مزيان في الفيديو. هي راه فيها كوزينه صغيرة وصالون وبيت والدروج للسطح، هادشي اللي كاين الاخوان. وبالنسبة للدار راه ما بعيداش بزاف على ال chantier الكبير، راه داخله بواحد 100 متر تقريبا. وبالنسبة للثمن الاخوان راه 12 مليون، بالنسبة للثمن 12 مليون، والثمن راه قابل للنقاش. هادشي اللي كاين. وبالنسبة لرقم الهاتف راه غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، اللي باغى يتواصل مع صاحب المنزل راه ديما النمرة كنخليها في صندوق الوصف. والله يسر الجميع. وهانتوما دابا غادي تشوفوا الفيديو اللي قلت لكم. هاد الفيديو راه غادي تشوفوا حتى الشارع فين جات، الزنقة فين جات، هي راه عريضة شوية وداخله عاوتاني في واحد السنيقه راه غادي تشوفوها. المهم راه ما بعيداش على ال chantier كما قلت لكم الكبير. والدار كما كتشوفوا راه باقي خاصها شوية الاصلاحات. اللي بغى يشري الدار ومرحبا بها، راه الثمن في المتناول الجميع. هانتوما الفيديو اللي قلت لكم راه غادي يكون كلشي واضح لكم في هذا الفيديو. هانتوما الزنقة فين كاينه، راه ما جاتش على هاد الزنقة نيت، ولكن راه داخله شوية في واحد السنيقه صغيرة. دابا غادي تشوفوها في هذا الفيديو هذا. هادشي اللي كاين. ودابا غادي نخليكم باش تشوفوا الدار في الفيديو. كنتمنى لكم فرجه ممتعة. وكما قلت لكم راه ديما الرقم الهاتف كنخليه في صندوق الوصف. والله يسر الجميع. واللي عنده شي عقار ما عليه غير صوروا لينا فيديو يكون واضح. كما كنقول لكم ديما، شي حاجة ما واضحاش راه ما غاديش نحطها في القناة. فيديو يكون واضح مصور مزيان. والله يسر الجميع كما تنقول لكم ديما. هادشي اللي كاين. ودابا غادي نخليكم باش تكملوا هاد الفيديو هذا. وكنعتذر على الصوت ديالي مع في مروحة، الصوت ديالي راه ما عرفتو، المهم راه تبدل عليا. هادشي اللي كاين. والله يسر لكم الامور، وكنتمنى نلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.